السلام عليكم شبيبة، كيف الحال؟ في هذا الفيديو غنوريكم حصيلة الاسبوع، كاع les trades اللي خديناهم live في ال channel ديالنا في يوتيوب. خدينا ست les trades. نهار الاثنين متريديناش ونهار الثلاث متريديناش. خدينا جوج les trades نهار الاربعاء، وخدينا جوج les trades نهار الخميس، وخدينا جوج les trades نهار يوم الجمعة. total هما ست les trades، ثلاثة stop loss وجوج break even و one trade TP، trade واحدة اللي رابحين وخاسرين ثلاثة وثلاثة متعادلين. total درنا زايد 1%. نشرح لكم les trades. في بداية يوم الأربعاء، ال trade الأول اللي خدينا في Dow Jones، كما تشوفوا كان عندنا tendance ديالو bullish، جا دار لي retest على واحد trend line اللي هو كما تشوفوا هاد trend line هذا الشبيبه. قلت انا ندخل مع ديك ال trend line نبني confirmation، مشى دار manipulation وهبط ضرب لي ال target ديالي على عين. بالنسبة لل trade الثانية ديال اليوم الاربعاء كانت عندنا break even، دخلت sell ب GBP USD، قاس لي فات لي TP 1، وصل لي تقرب لي TP 2 تقريبا 1.5% طاني. انا درت ديك الساعة break even، ورجع دار لي قاس لي break even، قاس لي point d'entrée ديالي، يعني خرجني break even وهبط لي point، هبط لي عاوتاني نفس level، يعني نفس ال order block اللي وصل ليها وكمل ال direction ديالو. اذا خرجنا break even. يعني نهار يوم الاربعاء خدينا جوج les trades، واحد خسارة وواحدة خسارة وواحدة تعادل. بالنسبة يوم الخميس، ال trade الاولى GBP USD خساره، كما كتشوفوا ديالنا الخسارة ديالنا، عطانا واحد ال retest، قلت صافي مع هاد ال engulfing ندخل معاه، خساره. بالنسبة لل trade الثانية عفوا break even، حتى هي تقريبا même، يعني même position، عاود دخلت فيها، عطاني واحد ال confirmation، واحد ال engulfing على واحد ال résistance ديال ال daily اللي هو هذا. في 15 minutes دخلت، قاس لي TP 1، une fois قاس لي TP انا كندير break even، خرجني هنا break even على عين. بالنسبة ليوم الجمعة اللي هو اليوم، خدينا جوج les trades. ال trade الاولى SL GBP USD اللي هي اللي كما كتشوفوا كنت خديتها في l'Asie، يعني دخلتها في l'Asie ومشات ال target ديالي. كون صبرت كون خديتها في لندن كون مشات معايا مزيان. بات انا بان لي وصل ليا area interest في l'Asie وخديت معاها ال trade هادي. اما ال trade الاخيرة اللي هي الرباح واللي هي اللي عوضات لينا الخسارة كاملة وعطاتنا plus profit 1% profit، اللي هي ديال Dow Jones اللي هي هادي live، خديتها اليوم معكم. هادي ال trade خديتها live، كاع les trades واخدهم معكم live. وصل لي واحد demande، عطاني double top، top الاولين، top الثاني، confirmation بلي bougie، zero drawdown، 1:4 risk reward. مشى معايا ال target ديالي هي liquidity l'Asie، zero drawdown، trade top perfect. حتى شو في التنقيط ديالها عندها 8 على 10، vraiment trade زوينة بزاف. total درنا 1%. في شهر اكتوبر ان شاء الله داير اكثر من 8، درت 8%. السيمانة الاولى 6%، السيمانة الثانية 1%، والسيمانة 1%. هاد السيمانة كما قلت لكم خسرت ثلاث خسارات، جوج break even، واحد ربح. وهاد les trades كاملين راه واخدهم live، trades كاملين واخدهم في live في هاد ال chaîne ديال اليوتيوب ديال ماركت كاست. ما تنساوش ان شاء الله قريب غنبدا نبارطاجي معكم واحد السلسلة كيفاش نبداو ال trading، نشرح لكم شنو الاسواق الماليه، كيفاش تولي profitable وهادشي كامل، كيفاش نشرح لكم حتى ال méthode اللي خدام بها، يعني ال méthode ديال analyse technique، شوية macro، شوية ديال risk management و money management و track record les statistiques. نشوفكم ان شاء الله في ال live اللي غيكون نهار الاثنين ان شاء الله باذن الله، حصة لندن في session لندن. ما تنساوش ديروا j'aime and comment and دعموا هاد la chaîne باش بقى ان شاء الله هاد المحتوى دائما نبقى نبارطاجيو معكم ال value، وهاد les lives راه غيبقاو مدى الحياة. نشوفكم ان شاء.